أهلا بكم جمهورنا الكريم في التظاهرة الشعرية الكبرى من القدس وإليها، والتي تقيمها الجمعية الدولية للشعراء العرب وفاء لغزة وكل من يكافحون في سبيل الحرية. مرحى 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 بحجم الميتة الشماء، نسخت قتام الليل، نسخت قتام الليلة الظلماء. عرف الخلود جبينهم، فطريقهم فوق الثريا تحت خير لوائي. مزج التراب دماءهم، وعيونهم ترنو وتعلو في ذرى الجوزاء. قاموا وأشرف ما يكون قيامهم، قاموا وأشرف ما يكون قيامهم، في حين نام الخانعون كشائي. كانت دموع الساكلات لسيرهم وعدا تجلى فيه كل رجاء، والنازفات على مشارف غزة قد صابرت في همة ودعاء. يروي الشهيد الأرض من جبروته، فالباقيات ملامح الشهداء. يا رمز كل الناهضين إلى العلا، نار الكرامة في بلاد الماء. يقول ابن غزة: وجهت حقدك سافرا وقصدتني، ومددت نحوي مبضعا وقتلتني، أغرقت كل سفائني وتركتني، أتظن أنك بعدما أحرقتني ورقصت كالشيطان فوق رفاتي؟ حاولت تدفن حاضري وتضرني، نحو الفناء المستديم تجرني، وقتلت في شفتي السؤال يمرني، وتركتني للزاريات تذرني كحلا لعين الشمس في الفلوات. يتمت أطفالي، قتلت بنيتي، وسلبت أحلامي، بلوت منيتي، شوهت شطآني، أضعت قضيتي، أتظن أنك قد طمست هويتي ومحوت تاريخي ومعتقداتي؟ مهما تجرب من سلوك جائري، مهما تحاول من خيانة غادري، مهما تحالف من عدو سافري، عبثا تحاول لا فناء لسائري. أنا كالقيامة ذات يوم آتي، قاومتكم وبآية متلوة، معجزة في غزة مجلوة، ثبتت بقوة ساعد ونبوة. أنا مثل عيسى عائد وبقوة، من كل عاصفة ألم شتاتي. سأعود أرفض للبغيض الأبعد، سأعود أفخر باتباع محمد، سأعود أنبت من زوايا المسجد، سأعود أقدم عاشق متبرد، سأعود أعظم الثورات. سأعود كالطوفان، سيل قوتي، أتناول العادين غزة عزوتي، أدعو إلهي أن يسدد دعوتي. رجل من الأخدود، ما من عودتي بد، أنا كل الزمان الآتي. أختتم بهذه لكل الشام ولتركيا ولكل من ينافحون ويكافحون في سبيل الحرية والكرامة.
لا تحبس الليل، لا تحبس الليل، فالأفقان قد برئا، واعقد له الدمع ميعادا به بدئا. مرساة هدبك كم ترتادها سفني، فيها الحنين شراع بعد ما صبأ. أهرقتها أرهقتها سفرا، فاقتاتها حلمي واستل صبري، وسور القلب قد رزئا. سفر الشفاه يداري لون غصته، وحيا يتيما بعين الشمس ما قرئا. أغمضت رؤياي عن تعبير صمتهم، فالحق يوسف، ويوسف كثير، منهم يوسف الشاب الغزاوي الذي كان أبوه وأمه يبحثان عنه في المشفى، ويوسف الصديق، ويوسف العظمة. يوسف عندنا كثير. فالحق يوسف والسجان ما فتئ. يا إخوة الطين، يا إخوة الدين، يا إخوة الطين، والإبحار خيمتكم، ملء الليالي وشط حبله نسئا. إن الصباح لديه الوعد مرتقب، فليرحل اليأس، إن الفجر ما نسئا. إن الشآم تمد العين نازفة، فالياسمين إلى ألوانه ظمئا. درب تضلع من أرواح مئذنة، كأس القيامة بالآهات قد ملئا. والشمس تزرع في أنواء خاطرها، والبدر ينقل عن معراجها نبأ. فليشهد النجم أن الشام منبته، فليشهد النجم أن الشام منبته، رغم المنافي، رغم المنافي، سماء الخلد قد وطئ. وشكرا لكم. شكراً لهذا الحضور الطيب. نار بغزة في الأشلاء تستعر، وتزرع الموت في أبدان من نفروا. قهر وظلم وأنات ومجزرة، تسبي الحليم وتسبي كل من بصروا. حقد دفين على أفعالهم شهدت، شهدت مدافع الموت تفني كل من حضروا. طفل يئن وشلو انتهى من جسد، هذا يصيح وذاك بات يحتضر. أطنان حقدهم تهوي مدمرة، تنهال محرقة أجساد من صبروا. رعب وخوف وصيحات ونازلة، والأرض تشهد، والأشجار والحجر. كفر يصول ببغي لا مثيل له، وها هو الكون يروي ظلم من كفروا. يرمون شعبا أبيا خاضم الحمة، يأبى الهوان ويفني قهر من قهروا. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. هناك قصيدة لغزة كانت في حصار غزة، ولكنني سأتجاوزها لأنني كتبت قصيدة في طوفان غزة. شراع الأحلام. أشرع شراعك في دجى الأرجاء، واسكب رجاءك في سيول رجائي. أنا ما أضعت على الدروب دفاتري، لكن كتبت بطينها أسمائي. ويزفني الماضي التليد لأنجمي، فتشع من لألائها أرجائي. وتخوض في بحر الخطوب مراكبي، لتنير وجه الكون بالأضواء. كتب الزمان نشيج كل مدامعي، فغدت ترتب
أقتل شجوهن دلائي وجعي يسافر في أنين أحبتي وترى الزوابع تمتطي صحرائي أهاتنا الحرى كأن فحيحها لهب يسعر في جحيم فضائي والجرح يا للجرح كيف أروده في مهمه الأوجاع والأدواء أواه أواه إني من أوار مواجعي أرنو لسرمد زاهر العلياء أترى ستسعفني مدامع طفلة عصفت بها ناعورة الأشلاء في كل رمل الأرض ناحت مقلتي فمتى تعود لوردها أندائي عجبا تحيرني خطاي عجبا تحيرني خطاي كأنني ما جلت يوما في دنى غنائي ويطوح شذاذ الديار ببرعمي فتبوح أوتار القلوب بدائي وتئن أردان وتذهل أختها وتعيد أضلاعي نواح ردائي وكما عيون الأرض فاضت مهجة بشدد زهور وعطر عطر وفائي وتطل شمس القلب من غسق الدجى لتحط في جنباته أضوائي وهنا صهيل الزاحفين تزاحمت بصدى النحيب وزاحفات ندائي يا صاحب الحرف المضمخ بالأسى لملم أساك وذر نحيب مسائي هي ذي الخطوب تقض مضجع مهجتي فاحذر وحاذر أن يعم بلائي أنا في الرماد حفظت كل مواجعي لتشع يوما في هشيم سمائي. الله أكبر في ساح الوغى حضروا يفدون روحا لهذا اليوم قد نذروا كانوا الميامين في طوفان نفرتهم فحلقوا فوق هام العز وابتكروا كانوا نسورا تخطوا كل شاهقة جازوا الجدار وجازوا كل ما جدروا جابوا وداروا وداسوا رأس قادتهم تلك الرؤوس التي ما داسها بشر هذه الرجولة قد جاءت مزمجرة تصون عرض الحمى تجتث من عبروا هذا هو الذود يا باغين فاتعظوا 70 عاما ونار الثأر يستعروا 70 عاما وفينا الروح ضامئة إلى النزال وباب القدس ينتظر طوفان عز يخوض اليوم إخوتنا وكلنا أمل أن يكمل الظفر طوفان عز يخوض اليوم إخوتنا وكلنا أمل أن يكمل الظفر رجال ساح وذي الأرواح قد رخصت من أجل عيش كريم راح ينتظر نسل القرود أطاش الأسدر جدهم طاروا إليهم فما أبقوا وما قتروا خذوا الجراح وذوقوا الموت فانتبهوا فالموت آت إليكم هيا فانتظروا ما لأراكم وعار الجبن يلحفكم فروا سريعا إلى الأسقاع وانتشروا طارت قلوب بني صهيون هاربة إلى الديار التي من ساحها حضروا إنا نذرنا ليوم الروع ملحمة نذيق فيها جموع البغي ما خبروا أرواحنا في سبيل الله قد نذرت هي الشهادة أو بالنصر نفتخر عشتم إلينا زمانا في مضاربنا فهللت
بكم الأرجاء والحضر، لكن غدرتم وهذا الغدر شيمتكم، ذق ما أردت من الويلات يا أشر. لن نترك القدس، لن نترك القدس في أنتان برثنكم يوما نحررها، والحر يبتكر لابد يوما إلى الأقصى نحررها، سيهزم الجمع والباغي سيندحر، سيهزم الجمع والباغي سيندحر. شكرا لكم. لأن الكلمة حياة، يرسم كل كاتب وكل شاعر فيما يكتبه عالما متخيلا لحياة أخرى لا ظلم فيها ولا حرب ولا موت. إنها قصة الوجع الواحد الممتدة من فلسطين إلى سوريا وإلى تركيا وإلى عموم العالم العربي والإسلامي. مع الشاعر يحيى هلال نكون قد انتهينا من الساعة الشعرية الأولى، ونبقى الآن مع فعالية ثقافية بعنوان غزة بطولة أبنائها وتجاهل العالم للدكتور عبد الجواد حردان، محاضر في جامعة الاستقلال، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، وصلى الله وسلم على نبي الرحمة، نبي المرحمة والملحمة، وعلى آله وصحبه. في لقاء اليوم أحييكم جميعا وأشكر حضوركم، وأقف بين أيديكم لعلنا نحمل رسائل على قلة عددنا يكون أثرها كبيراً وغزيراً. في لقاء اليوم مع الفاتح الحقيقي للقدس، أطلق عليه ابن العمري الدولة الصالحية، سماه بالدولة الصالحية، فهو أمين السر صلاح الدين وكاتبه ووزيره، بل قال الإمام ابن السبكي، بل قال الإمام ابن كثير كان أعز عليه من أهله وماله وولده. على يديه وبفكره ورأيه الثاقب قام صلاح الدين بتطهير مصر وما حولها من الباطنية، وبخططه الصائبة فتح الله على صلاح الدين القدس، فاستحق كلمة صلاح الدين. لا تظنوا أني فتحت القدس بالجحافل، بل إنني فتحتها بقلم القاضي الفاضل، القاضي الفاضل عبد الرحيم البيساني. ولد في عسقلان شمال غزة، وشارك في ملاحمها وبطولاتها بقلمه، وانتصر صلاح الدين لرأيه فجعله هو الدولة الصالحية برمتها، فمنه يصدر وعن رأيه لا ينفك، كذلكم فلنكن. اهجهم وهاجهم وروح القدس معك. الكلمة لها أثر كبير. بماذا أقاتل؟ أكتفي بالدموع والحزن والشجب، أم أن لي سلاحاً أقاتل به؟ أمتي، هل لك بين الأمم منبر للسيف أو للقلم؟ لكل منا سلاحه، فليس من معذرة لأحد منا في هذا المقام وفي هذا السلاح وفي هذا الساح. ما من أحد منا إلا وبيده سلاح، فالشاعر بشعره، والكاتب بقلمه، والمفكر بفكره، وصاحب الرأي برأيه، والرسام بريشته، وصاحب المال بماله. فيوم أخذ الناس على عثمان بن عفان رضي الله عنه أنه لم يحضر في ملحمة أو اثنتين، دعا النبي صلى الله عليه وسلم الناس،
دعاهم للإنفاق ولإعداد الجيوش، فجاء عثمان رضي الله عنه وجهز جيشاً برمته. أنت تجلس في بيتك وتظن أن من يقاتل هناك ليس بحاجة إليك وليس بحاجة إلي، ليس بحاجة إلى ما عندك من فضل مال أو من فضل وقت، فاعلم أنه بأمس الحاجة إلى ذلك المال، وإن كان من الزكاة وإن كان من الصدقات وإن كان ما كان. فلما جهز عثمان جيش العسرة ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم لهؤلاء الذين لمزوا وطعنوا في عثمان رضي الله عنه؟ ما ضر عثمان ما فعل بعدها. إلى شهداء غزة وإلى كل شهداء قضية الإسلام والمسلمين ومنهم ولدي أبو فيصل، أقول مهلاً. فقد أعشى الضياء الضاد، يا من جعلت من الجراح، يا من جعلت من الدماء مدادا ونظمت من وهج الجراح قصائدا قد أذهلت أسرارها النقادا، فاستسلمت كل اللغات وأسلمت لك في البيان أزمة وقيادا. رفقا بركب الشعر، إن عشاره قد عطلت لا تستطيع طرادا، وعكاظ أقفر والبلاغة أفلست، والشعر بعدك أنكر الرواد، والجود وهم والشجاعة فرية في جنب من بذل الحياة جهادا. شتان بين دم تفجر ثورة والحبر يقبع في الحروب سوادا، شتان بين الجرح يعبق بالشذا والحرف يقبع في الحروف والحرف تذروه الرياح رمادا، لا يستوي من مجدته دماؤه ومن ابتغى بحروفه الأمجادا، فالحرف ينفد في البيان، ومن رأى للجرح في سفر البيان نفادا، وإذا ترنمت الجراح فكل ما في الكون قام يردد الإنشاد. يا أمة جمعت فكانت واحدا هو أنت، ترسم للغد الأبعادا، يا سيدا حمل الأمانة راضيا، أتعبت في ميدانك الأسيادا، وعجمت أعواد الخيول فعفتها، واخترت متن العاصفات جوادا، وقتلت فينا العجز حين جعلتنا بالمعجزات نصفد الأصفاد. يا شامخا عنه تقاصرت العلا، وأحال شم الراسيات مهادا، من قلب جرحك قام ألف مقاتل يتسابقون ليجلدوا الجلادا، ومسحت وجه الليل فانجاب العمى عنه، وكنت سراجه الوقادا، والأرض حين رأتك تهوي نحوها حضنتك كي ترسي لها الأوتادا. إن كان عصر المعجزات قد انقضى
فإليك جاء عجيبها منقادا، والله أعطى الأنبياء شهادة في قومهم وحباك الاستشهاد. يا أنت يا نبع العطاء، وكلما غرف العطاش المجد منه ازدادا، ما كنت إلا البدر في عليائه، والبدر لا يرضى له أندادا، لما هويت سموت فاجتزت المدى سيفا، تبارك مبدأ ومعادا، فاعذر بحور الشعر إن هي أرملت وشكت جموع المفردات كسادا، ولتعترف كل اللغات بعجزها قدام من أعشى سناه الضادا. ما أدري، أرجو أن لا أطيل عليكم. ابن غزة يعارض سيدنا كعب ابن زهير في قصيدته بانت سعاد فقلبي اليوم متبول، يقول: كفرت بالشعر إن أغرته عطبول، أو استطاب التصابي وهو مكبول، يا مبلسون ولا حس ولا خبر ولا أبي، وقد أربى المهازيل من أين أبدأ، والأمواج عاتية والشط وحش، وكلي فيه مأكول، لم يبق من عورة إلا وقد كشفت من بعد ما غيب الغر البهاليل. أنبيك يا كعب، ما بانت سعاد، ولا يجديك قولك إن القلب متبول، سعاد يا كعب ما بانت بل اختطفت، وكل من حولها من أهلها اغتيلوا، تروي حكايتها أطلال منزلها وفي الخرائب لا تخفى التفاصيل. فإن أتيت رسول الله تمدحه، والخير عند رسول الله مأمول، فقل له: سيدي عفو المديح، وما عندي فعنه يضيق الشرح والسول، أتيت بابك مذبوحا فهل لدمي من شافع، ودمي في الأرض مطلول، حبال صوتي أشلاء مضرجة، والكيد سيف على الأشلاء مسلول، وكل قومي هباء ليس يجمعهم حق أتيت به، فالحق مملول. يا سيدي، إن من أنذرتهم رغبوا عما اصطفاك به المبعوث جبريل، عادوا إلى ما نهوا عنه، يسربلهم عار الهوان وتغشاهم سرابيل، لو أنهم جعلوا الأصنام من حجر لأجدت الفأس فيها والأزاميل، لكنها حمر، لكنها بشر يغرى بها حمر، فكيف تقنع من بالجهل مجبول. يا كعب، خنساؤكم ليست سوى امرأة تبكي أخا واحدا قد غاله غول، فما تقول إذن مليون ثاكلة أهلا وقد فعلت فيها الأفاعيل. هذه العيون التي تبكي وتسألنا من يا ترى عن بكاها اليوم مسؤول، لا واحد بل جميع القوم مشترك فيما تعاني، وللإجمال تفصيل. أكاد أجزم لولا أن خالقنا هو الحفيظ لدك الأرض قابيل، لكن حكمته تقضي إذا وهنت ذبالة بعثت منها
قناديل وإن يا كعب بعد العسر ميسرة بها أتانا من الرحمن تنزيل ولن تكون سعاد في مصيبتها إلا منارا به للحق تعجيل وإن يا كعب جيلا قد بليت به لعل يخرج من أصلابه جيل يبدد الليل لا يبقي له أثرا ومنه تأتيك بالبشرى المراسيل فقر عينا ولا تقنط وإن قطعت كل الحبال. الله أكبر والسلام عليكم ورحمته وبركاته. ما لم يذب بالنار ذوبه اللهب، ما لم يذب بالنار ذوبه اللهب، لم يبق فوق الأرض منأى للهرب، لم يبق متسع لتفهم طفلة تحت الركام الموت يأتي من كثب، لم يبق ملتجأ لطفل منهك لم يقترف ذنبا فيجزى ما كسب، لم يبق متسع لتفهم طفلة تحت الركام الموت يأتي من كثب، لم يبق ملتجأ لطفل منهك لم يقترف ذنبا فيجزى ما كسب، يبكي كأن النار بعد ضجيجها ضمته فانسكبت فغمغم فانسكب، يبكي كأن النار بعد ضجيجها ضمته فانسكبت فغمغم فانسكب، ضاقت بنا حتى كأن قلوبنا خبز وهذا الكون يشكو من سغب، ها جيش أبرهة يلوح سرابه، ها جيش أبرهة يلوح سرابه، وأبو رغال قال قولا وانسحب، واللات والعزى ولاة أمورنا، واللات والعزى ولاة أمورنا، جعلوا السقاية في رحال أبي لهب، إني أرى سبعا عجافا أعقبت سبعا وسبعين انتصارا بالخطب، شعب بأكمله يقاد متأطئا، صخب السكوت أشد أم صمت الصخب؟ إني أرى سبعا عجافا أعقبت سبعا وسبعين انتصارا بالخطب، شعب بأكمله يقاد متأطئا، صخب السكوت أشد أم صمت الصخب؟ حقدي على العرب اليهود ألشهد، حقدي على العرب اليهود ألشهد أضعاف ما حقد اليهود على العرب. ليس الذي بالماء، ليس الذي بالماء رش لينثني مثل الذي بالموت رش فلم يصب، ليس الذي طلب الشهادة موقنا مثل الذي طلب الحياة فلم يجب، أطفال غزة لم يعيشوا يومهم، أطفال غزة لم يعيشوا يومهم، زهدوا به ليعيش أصحاب الرتب، هم سطروها عزة في غزة ليجيء من جاء ويذهب من ذهب، أو قد وضعت سلاح عزك والملائك لم تضع حتى يعود المغتصب، هم دبروا أمرا ودبر ربنا تأبى القيامة أن تقوم بلا سبب.
ولأنني سوري أقول كلا لبلاد تموج كالبحر. صلى فرأى صبحه دنا فتدلى لبلاد تموج كالبحر. صلى فرأى صبحه دنا فتدلى قاب قوسين صار منه فأسرى نحو أهل ما بين أسرى وقتلى بانكسار يقول يا رب أهلي أولسنا لغيرة الله أهلا بيد كان يدفع الموت عنهم وبأخرى يستمطر الغيم هطلا ما أصابت رصاصة صدر حر ما أصابت رصاصة صدر حر قتلت غير خوفه ليس إلا كلما امتد نحو نحر حسام قبل النحر حده لا أقل كل صوت مسيج بالأمان كل صوت مسيج بالأمان وقف الموت دونه فاضمحل ليت شعري ما أصغر الموت لما تتلقاه أنفس الناس جذلا ليس موتا ألا تطيق خضوعا إنما الموت أن تهادن ذلا ليت شعري ما أصغر الموت لما تتلقاه أنفس الناس جذلا ليس موتا ألا تطيق خضوعا إنما الموت أن تهادن ذلا نحن أدرى بشأننا من سوانا وبتحقيق حلمنا نحن أولى نحن عود البخور يحرق كيما يبهج الكون بالشذا حيث يصلى نمنح الورد عطره إذ نغني لهوانا فيزهر الشوك فلا ما تركنا لغيرنا في المعاني موطئا من محلنا اليوم أعلى تحت أقدامنا تفجر حلم فإذا الطفل يلبس الخوف نعلى تحت أقدامنا تفجر حلم فإذا الطفل يلبس الخوف نعلى نحن أبناء صبرنا يا بلادا نحن أبناء صبرنا يا زمانا كلما ازداد بذلنا زاد بخلا نحن أبناء يتمنا يا بلادا تركتنا نعيش كالنخل بعلى نحن أبناء قهرنا غير أننا قد جعلنا من أصعب الصعب سهلا ضاق عنا فضاؤنا فانتفضنا تلك آيات عزنا اليوم تتلى هذه الأرض بيننا فاسألوها أو ما أخرج الأعز الأذل نحن قوم مذ كانت الأرض كنا وسنبقى نقاوم الموت عزلا في بلاد تعانق الآن حلما كلما كان أحمرا كان أحلى هذه الأرض بيننا فاسألوها أو ما أخرج الأعز الأذل نحن قوم مذ كانت الأرض كنا وسنبقى نقاوم الموت عزلا في بلاد تعانق الآن حلما كلما كان أحمرا كان أحلى ليس روح مهما غلت هي أغلى من تراب بحمرة الدم يكلى وزماني وقد أضل عدوي ليس بيني وبينه غير كلا
حي الرجال وعانق الأبطال، حي الرجال وعانق الأبطال، وامسح بكفك كل دمع سال. عرج على القدس الشريفة واسها 70 عاما تحمل الأثقال. طبطب على وجع الصغار فإنهم قبل الولادة يصبحون رجالا، قد أرضعوا مجدا وعزا فانبروا واستعجلوا نحو الوغى استعجالا. شهوبا أطلوا، شهوبا أطلوا، لا عدم تضيئهم شمسا تنير وأنجما تتلالا. الحالمون الحاكمون بعزة، الحاملون قضية ونضالا، النازفون الثائرون الفاتحون، الفائضون مهابة وجلالا، الصابرون على الفواجع والأسى، الصاعدون إلى السماء أرتالا. في أرض غزة لا ترى مستسلما، يخشى إذا حمي الوطيس نزالا. هبوا جموعا، شتتوا شمل الذين طغوا، وصبوا في البيوت وبالا. أحيوا لنا أمجاد أمتنا التي أرخت على كل البلاد ظلالا. في القدس روحي والفؤاد بغزة، بهما الحرائر لا يهبنا قتالا. طرزنا من نور الصباح عباءة، ونسجنا من طهر المشاعر شالا. وكتبنا من نزف الحروف قصائدا، وعزفنا لحنا يلهم الأجيال. وصنعنا من نتف الشظايا أنصلا، وبرينا من شجر الجليل نبالا. وعجلنا خبزا لليتامى بكرة، وقبيل نضج الخبز صرنا ثكالا. عرج الصغار إلى الإله محبة، نزلوا حماه وحققوا الآمال. فارحم إلهي من أتاك مدرجا بدمائه يشكو لك الأنذال. وارفع بلاء حل في أوطاننا وعتى بها واستفحل استفحالا. واقسم ظهور الظالمين جميعهم، إنا لغيرك لا نحيل سؤالا. اقتلاع. لا شيء أصعب عندي من لظى النار إلا اقتلاعي من حاكورة الدار. جذري عميق وعمري 1000 دالية، ولي بكل مكان 1000 تذكار، فكيف أمضي؟ لا شيء أصعب عندي من لظى النار إلا اقتلاعي من حاكورة الدار. جذري عميق وعمري 1000 دالية، ولي بكل مكان 1000 تذكار، فكيف أمضي وهذه الأرض لي سكن منذ القديم وما ودعت سماري؟ وكيف أرحل عن داري وعن وطني؟ وكيف أقطع في الترحال أوتاري؟ مهد الرسالات أرضي منذ نشأتها، أرض البطولات صدت كل جباري. إن هبت الريح من عند العدو ترى فرسان أمتنا هبوا كإعصاري. لله درهم نارا على علم، مكللون ورب الكون بالغار. يجابهون صواريخا مدمرة، ويدحرون بواريدا بأحجار. الجرح يمتد من شامي ومن يمني إلى فلسطين، يدعو الناس للثار. يبشر الكل أن الدرب متصل، ولا مكان لعيش الذل والعار. ويخبر القدس أن من حجارتها سننحت المجد نحتا بعد إصرار. ونصنع النصر في الميدان ملحمة كبرى بسيف ثقيل الحد بتار. وترجع القدس للأحرار منطلقا، فأطيب العيش دوما عيش أحرار. ونعزف اللحن ممزوجا بزغردة في ساحة المسجد الأقصى بقيثاره. القصيدة 3 والأخيرة بعنوان غزة هاشم. لغزة تولي وجهك والتحية، لغزة تولي وجهك والتحية، وحاضر أن تكون بلا قضية. يعيث بها الدنات فليت شعري يكون بكل كف بندقية. غشوم ذلك المحتل وغد، دني الأصل من أم دنية. له من أرضنا قبر، ولكن ذئاب الأرض أولى بالضحية. بلا أصل أتى واحتل أرضي، بلا نسب أتى وبلا هوية. يهاب الموت في أرض بنوها أبات لا يهابون المنية. كبار ان دعوا للمجد يوما
تراهم كالجياد اليعربية، كرام الأصل أصحاب المعالي وأصحاب الجذور الهاشمية، بغزة موكب الشهداء يمضي ليحيا فوق دنيانا الشقية، هناك بحضرة المولى تعالى وجوه الكل مشرقة سنية، فلسطين الحبيبة سامحينا، فلسطين الحبيبة سامحينا، كلانا قد تعرض للأذية، تجرعنا المرارة والرزايا، وما زالت عزائمنا قوية، سنسحق كل جبار عتي، وتبقى أرضنا طهرا أبية، ونحمل راية الأحرار فيها، ولن نأوي لمن باع القضية. أنا السوري، قلبي إدلبي، وأجزم أن روحي مقدسية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.